Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. نواصل درسنا في علوم القرآن. الآن وصلنا إلى تفريق السادس يعني أسباب النزول. هنا قال مصنف حفظه الله تعالى بين لنا أن أسباب النزول فيه ثلاثة ضوابط. الأول يعني سبب نزول القرآن على قسمين. الثاني حمل المصنف العبارة يعني العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. ثم الضابط الثالث قد تعددت الأسباب والنازل واحد ويتعدد النازل والسبب واحد. عندنا ثلاثة ضوابط في هذا الدرس ولا نتجاوز إلا ثلاثة فقط. ثم هنا بين لنا الشارح أن القرآن يعني نزول بلا سبب. هذا أكثر، هذا كثير من القرآن. الله سبحانه وتعالى أنزل القرآن بلا سبب، ولكن سبب عظيم في نزول القرآن يعني للهداية. كما قال الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هذه الآية دلت على أن نزول القرآن نزول عظيم يعني للهداية. وكذلك الله سبحانه وتعالى أكثر نزول القرآن بلا سبب، هكذا كما قال العلماء. ثم نأتي إلى تعريف أسباب النزول. تعريف أسباب النزول وسنأخذ لغة واصطلاحا. أما لغة بمعنى ما توصل به إلى غيره، هذا معنى لغة ما توصل به إلى غيره، هذا معنى السبب. ولكن في اللغة آخر السبب بمعنى سلم، بمعنى السلم. السلم يعني الدرج. في سورة الكهف الله سبحانه وتعالى فأتبع سببه، يعني السبب هنا بمعنى سلم، هكذا. ثم نأتي إلى والنزول في الأصل هو الانحطاط من علو. معنى انحطاط يعني هو نزل. انحطاط يعني نزل. نعم، هذا معنى انحطاط. ثم حمل المصنف أو حمل الشارح يعني في عبارة أخرى يقال نزل عن دابة ونزل من المكان كذا، أي يحط عن رحيله فيه، يعني فلان نزل عن رحيله، هذا معنى. ثم أخذ أو استدل الشارح بقول الله سبحانه وتعالى في معنى نزول لغة وأنزلنا من السماء ماء طهورا. الأصل النزول يأتي من العلو، هكذا، مثل السماء العلو والأرض السفل. هذا معنى النزول، يعني النزول في مكان السفل. الآن نأتي إلى تعريف سبب نزول علما معينا أو لقبا لعلمي معين. يعني أسباب النزول. أسباب النزول، ما معنى أسباب النزول؟ هو ما نزل بشأنه قرآن عند وقوعه. ما معنى بشأنه؟ يعني بأجله أو بسببه. ممكن نقول هو ما نزل بسببه قرآن عند وقوعه. من هذا التعريف سنفهم مباشرة أن القرآن أتى إلينا بنزول من الله سبحانه وتعالى، ولكن نزل القرآن قيد بماذا؟ بسبب، هكذا، أو بأجله. لماذا الله سبحانه وتعالى أنزل هذه الآية أو أنزل بعض الآية هكذا سبب. ثم بين الشارح ما، يعني ما هنا بمعنى عامة.
ammah. Tashtamilu al-qawl wal-fi'l wal-fi'l wa huwa ma. Huwa bermakna istimal atau bermakna fi am. غير عموم غير خاص ولكن عام ما نزل سواء كان القول هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصحابة أو من المشركين أو من أهل الكتاب من أي أحد وكذا الفعل أي كان مصدره نزل يكون جديدا نزوله لا أن نستشهد به على أمر معين يعني هذا بمعنى عام نزول عام ممكن كلمة نزول ممكن من الرسول من الصحابة أو من الكفر هذا معنى ما بمعنى عام اشتمل أي شيء أي شيء ثم مصنف أو الشارح حفظه الله استدل بحديث النبي صلى الله عليه وسلم بالمعنى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى عليا وفاطمة نام لم يصليا ثم رسول الله صلى الله عليه وسلم لماذا لم تصليا ثم وقال علي بن أبي طالب إن شاء الله أن يبعثنا وبعثنا يعني كانوا رقودا نائمين من هذا الحديث يعني بمعنى ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم الآية وكان الإنسان أكثر شيء جدلا ما سبب الآيات نزلت ما سبب هذه السورة نزلت يعني الأصل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا في طبيعة الإسلام في طبيعة الإنسان ماذا جدل كما فعل علي بن أبي طالب كما قال في الشارح هنا يعني ممكن ما اشتمل قول أو فعل ممكن شيء تصدر من الفعل أو من القول أما في حديث النبي صلى الله عليه وسلم فعل علي بن أبي طالب يعني يعتبر بالفعل بالقول بالقول إن شاء الله بعثنا وبعثنا وهو ركض هذا سبب هذه طبيعي الإنسان وهو أكثر جدلا ثم نأتي هنا فاستشهد النبي صلى الله عليه وسلم يعني طلب شهد صلى الله عليه وسلم بهذه الآية على ما كان من علي وفاطمة رضي الله عنهما من جدل يعني الإنسان طبيعته يرغب في الجدل أو يعجب الجدل ثم نأتي السؤال في فعل علي بن أبي طالب هل سميت بالوقوع أو بسبب هكذا بالوقوع بالوقوع ولكن قال الشارح هنا ليس بالوقوع لكنه بالسبب سبب لا وقوع صحيح بالوقوع ليس بالسبب يعني الآية وكان الإنسان أكثر شيء جدلا هذا bisa بالوقوع ليس سبب ليس علي رضي الله عنه سبب أو سبب أنزل الله هذه الآية ولكن وقوع يعني وقوع الجدل في الإنسان هكذا ثم القرآن يطلق على بعض آيات أو آيات بعض آية ونترك قال بشأنه بسبب أو لجله قرآن تنكير ليفيد العموم يعني في التعريف استعمل الشارح يعني بالنكيرة بمعنى عموم يفيد العموم قرآن فقد نزلت بعض آيات جملة مع بعضها بعض ونزلت سورة كاملة ونزلت بعض آية كله هذا ممكن بالاختصار فقط ونقول قبل أن ننتقل إلى السبب سبب نزول ابتدائي وسببي ولكن في هذه الصفحة بين المصنف في حالة نزول سبب نزول
qabla an yubayyina lana yani fi sabab fi nuzul sababi wa ibtida'i. Walakin hadhihi as-safha تتعلق بصفحة أخرى بالصفحة الأخرى يعني هنا أولا ممكن في هذه الآية الله سبحانه وتعالى في الجهاد يعني في أم مكتوم نعم في ابن مكتوم بالاختصار يعني الأول هذه الآية لا يوجد اللفظ إلا أولد ضرر لكن أولا الله سبحانه وتعالى قال لا يستوي القائد من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله. هذه الآية لا يوجد أولا لفظ غير أولي الضرر. ماذا نقول؟ نقول يعني بالاختصار ممكن قدم الوقوع قبل سبب قدم الوقوع قبل سبب يعني الوقوع قدم يعني في ماذا في جهاد في سبيل لله. الفرق في هذه الآية فرقت الناس يعني بين القائدين والمجاهدين ولكن جاء مكتوم يا رسول الله أنا رجل أعمى كيف أنا سأجاهد في سبيل الله وبعد ذلك الله سبحانه وتعالى يعني نزل الآية إلا أولي ضرر إلا غير أولي ضرر. هذا أصل هذا سبب في سورة النساء الآية 95 يعني يوجد لفظ غير أولي ضرر الأصل لا يوجد ولكن قدمه وقوع أولا وتأخير سبب هكذا. هذا سبب لماذا الله سبحانه وتعالى أنزل هذه الآية بلفظ غير أولي ضرر بسبب ماذا؟ أمي مكتومة ابن أمي مكتومة هكذا لأنه هو اشتكى mana ishtaka mengadu ishtaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah anna a'ma atau anna rajulun a'ma kaifa ana sa'uhajid fi sabilillah ya Rasulullah wa ba'da dzalika Allah subhanahu wa ta'ala anzala hadhil ayah walakin bil lafzi ghair ulid darar hakadha walakin hadhihi ibarah sanajid fi يعني في سببي يعني في نزول القرآن السببي سنجد إن شاء الله ثم نأتي إلى وكذلك في هذه ضرب مصنف مثلا يعني مثلين أولا في ابن أم مكتوم الثاني في قصة إفكي في قصة الإفك يعني الوقوع قدمة ثم بعد ذلك أتى السبب ولكن في وقت غير طويل. في هذه قصة قيد المفسر في شروط ماذا في شروط تفسير القرآن في سبب لا يجوز تأخير السبب إلا قريبة لا يجوز تأخير السبب إلا قريبة هكذا في قصة الإفك أصابت أمنا عائشة رضي الله عنها ولكن يعني وقع ماذا قدم الوقوع ولكن تأخير سبب والسبب لا يكون طويلا أو زمانا طويلا وكذلك في هذه الآية استدل بعض العلماء من المفسرين في شروط تفسير سبب نزول آية سبب يعني ألا يكون طويلا ألا يكون طويلا هكذا سنرى إن شاء الله. الآن نأتي إلى يعني نزول القرآن قسما يعني الأول قسم يعني بدون سبب أو سمي بابتداء هذا أكثر في القرآن الكريم. Mungkin
nahnu naqra al-Qur'an al-Karima sanajid anna hadhil ayah atau ba'd al-ayah atau ba'd al-ayah sanajid bila sabab hadha aksar fil Qur'an. Misal fi surah al-Alaq, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, thumma alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi. Idza raja'na ila sirah an-nabawiyyah hinama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni fi ghar al-Hira amara Jibril alaihi salam bi qira iqra. Hal yujad sabab? La yujad sabab. Mubasyarah amara Jibril bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil qira ya Muhammad iqra hadhihi al-ayah min rabbik. Walakin bila sabab. Wa daraba musannif masalan mislain ayatain iqra thumma alif lam mim fi awali surah thumma nati ila qawlu sababi wa huwa ma taqaddama nuzuluhu sabab yaqtadi misal ma marra ma'ana min al-amthila fi qissa al-ifk wa kadzalika fi qissa ibnu ummi maktum hakadha. Thumma huna al-sabab yakni takunu tawqifiyah. Ma mana at-tawqifiyah? Yani at-tawqifiyah min ar-riwayah. At-tawqifiyah min ar-riwayah laysa min al-ijtihad al-aqli. Yani misal idza su'ilna mal hukum fi sababi an-nuzul, yani tawqifiyah wa laysa min al-ijtihad al-ulama. ليس من اجتهاد العقل يعني هذه الآية نزلت بسبب رواية ولكن في هذه ونحن نرجع إلى قول صحابة في سبب النزول يعني على سبيل رواية ولكن في هذا السبيل يعني له صيغة كم صيغة mungkin sighah nazalat kaza thumma nazalat fi kaza. Mal farq bainahuma yakni nazalat hadhil ayat kaza yu'tabar mungkin kama fi su'ila Ibnu Abbas radhiyallahu anhu hinama su'ila Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi nazalat surah al-Anfal wa qala hadhihi surah nazalat fil badr walakin qala al-imam az-Zarkashi fi al-Burhan qala hadha idza wajadna sabab nuzul Quran nazalat kadza bimana yadullu ala al-hukm. Hadha ra'yu min al-imam az-Zarkashi hakadha. Thumma wa inna mathaniya nazala fi kadza kama qara'tu Ibnu Abbas wa qala takunu qala Az-Zarkashi fil Burhan. Naam. Yani huwa qal hadza bima yatadammana lil hukm. Misal qala as-sahaba qala ahadu as-sahaba nazalat hadhil ayat kadza. Madza naqul? Mungkin idza raja'na ila qaul al-imam Az-Zarkashi hadhil ayat tadammana lil hukm hakadha. Thumma idza urada sabab nuzul an tabi'i fayushtaratu biqabulhi syurut. Wa hadha qulna idza warada sahaba ala hasabi as-sighatan. Al-farqu baina sababat an-nuzul idza ruwiya anis sahabah yakni nahnu nara fi sighah. Misal fi hadis kaza qala as-sahaba mungkin qala Ibnu Abbas hadhil ayat atau idhil ayah nazalat kaza atau nazalat fi kaza hadhihi riwayah min as-sahaba walakin idza kana min at-tabi'i wa nahnu nanzur ila syurut kam syurut ini thalatha hakadha. Al-awwal an takuna ibaratu sarihatan fi sababiyah. Yani as-sahab at-tabi'i mungkin min at-tabi'i min Sa'id bin Musayyab mungkin naqul hadhil ayah nazalat kaza
أو في كذا يعني لفظه صريح. الثاني الإسناد متصل يعني قال التابعي أو قال أحد التابعين أنا رويت أو أنا يعني رويت هذا الحديث من الصحابة حينما نزلت هذه الآية كذا وكذا يعني ونحن نرى وننظر إلى اتصال سند. الثالث يعني يدل على أئمة المفسرين أن يكون التابعي من أئمة المفسرين. ممكن بعض التابعين يكون بعض التابعين من المفسرين. ما المثال؟ مثال كمجاهد تلميذ ابن عباس ثم إكرمة. هذا ليس إكرمة بن أبي جهل، إكرمة الآخر ليس إكرمة بن أبي جهل. أما إكرمة بن أبي جهل صحابي. ثم وسعيد بن مسيب بن جبير أو أعتضد أي تقوي بمسند آخر. يعني هذه الشروط إذا كان التابعين روى نزول سبب نزول آية عندنا ثلاثة شروط هكذا. الآن أركان أسباب النزول. أركان أسباب النزول ستة بالاختصار. يعني الركن الأول جدة الحديث أو تجدده يعني الحدث نفسه موجود أو أن يكون الحدث جديدا فلا بد أن يكون الأمر جديدا قد وقع سواء كان قولا أو فعلا. المعنى هنا يعني نأتي إلى المثال في قول الله سبحانه وتعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. لكن في هذه الآية الله سبحانه وتعالى يعني أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأمته بالطواف ثم سعي بين الصفا والمروة لأنه هنا من شعائر الله سبحانه وتعالى. لكن يوجد إشكال هنا يعني في بين الصفا والمروة يوجد الأصنام الأصنام. ولكن ماذا فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه يعني بسبب نزول هذه الآية هم يعني أدوا السعي والطواف. لو كان في حوله يوجد الأصنام هذا معنى متجدد لأن الصفا والمروة من شعائر الله. ولكن كما قال العلماء هم لا يطوفون للأصنام ولكن هو من شعائر الله سبحانه وتعالى. الصفا والمروة من شعائر الله. ثم الحديث الآخر يعني الحمص. كان الحمص في زمن جاهلية دخلت في مزدلفة فقط. الحمص يعني أهل مكة. يعني إذا أرادوا أن يحجوا أو يعتمروا هم خرجوا أولا. مثال إذا أراد إلى عرفة. ولكن الحمص يعني يعتبر أهل مكة نفسه معنا. في الحج هو لا يخرج يعني أهل المكة في حل في نفسه أهل مكة إلا في عمرها. ولكن كان الحمص دخلت في مزدلفة فقط. ولكن الله سبحانه وتعالى أنزل هذه الآية ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. الحمص داخل في الحرم وهم لا يخرجون مباشرة إلى ممكن إذا كان ميقات ممكن مباشرة في مكانه. الحمص يعني أهل مكة هو لا يخرج بخلاف سابق يعني إذا أراد إلى العرفة خرجوا. هذا معنى متجدد يعني
السبب كان موجودا لكن جاء السبب آخر وكذلك متجدد يعني تجدد شيء هكذا. الركن الثاني والركن الثالث نفس معنى نفس العبارة يعني هنا يعني ما الركن الثاني والثالث في سبب نزول القرآن ini الموافقة بين اللفظ والمعنى لا يكون خلافا يعني الله مثال الله سبحانه وتعالى قال كذا بلفظك كذا ومعنى كذلك يوافق للفظي ولا يكون مخالفا يعني الله سبحانه وتعالى في لفظ كذا ولكن في معنى مختلف هذا لا يصلح في أركان في ركن سبب النزول. الرابع يعني مراعاة التاريخ أو اتحاد التاريخ بين سبب نزول والآية يعني التاريخ يعني تاريخ نزول القرآن أو نزول آية موافقة فلا تكون آية نزلت في السنة الخامسة من الهجرة ويقال أن سبب الآية نزلت في السنة السابعة الهجرة فلا بد من اتحاد تاريخ أو اقترابه أي أن يكون السبب حدث ونزول آية في نفس الوقت أو بعده كحدث الإفك كما قلنا يعني مثال هذه الآية نزلت في السنة خامسة ممكن في الآخر قال في سادسة هذا لا يعتبر يعني لا يراعي التاريخ mana muraah يحافظ نعم يعني لا يوافق بين التاريخ والحدث هكذا مثال في الإفك ممكن في السنة ممكن في السنة خامسة ممكن في تاريخ سنة خامسة والآخر هذه قصة حدثت في سنة سادسة هذا لا يوافق لا يتحد بين التاريخ وسبب نزول لابد أن يكون اتحادا يعني اتحادا ini موافقة ثم الركن الخامس صحة الإسناد هذا مهم الإسناد صحيح الركن السادس التعبير والتصريح بالنزول هكذا يعني التعبير قال الله سبحانه وتعالى كذا وكذا وكذا أو في كذا كذا ولا يوجد خلاف بينهما أو بين لفظي والمعنى ثم نأتي إلى فيقال نزلت هذه الآية في كذا أو أصرح منها أن يقال حدث كذا فأنزل الله كذا ثم نأتي إلى سياق النزول كما قلت أدفنا سياق الأولى يعني حدثك كذا السياق الثانية في كذا يعني هذه صفحة كررت الصفحة السابقة ولكن مع دليل ممكن هذا دليل بالاختصار في الصيغة الأولى حينما يعني في قبلة حينما رسول الله صلى الله عليه وسلم اتجه إلى القبلة كم مدة 6 أشهر أو 17 شهرا ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا الله سبحانه وتعالى أن يقلب الله إلى بيت الحرام لأن البيت يعني من قبلة إبراهيم عليه السلام هذا سبب ولكن بالصيغة كذا وكذلك الله سبحانه وتعالى أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه باتجاه إلى بيت الله إلى البيت نعم ثم
Ja'a as-su'al. Ja'a as-su'al. Kaifa rajulun mata qabla an yattajiha ila bait, yani ila baitillah. Hal huwa ahlul qiblah am la? Ya, wa kadzalika Allah Subhanahu wa taala anzala al-ayah. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum innallaha bin-nasi la raufur rahim. Madza sabab? Kadza wa bisigoka kadza. Walakin ma sabab hadhil ayah nazalat atau ma sabab, yani ja'a su'alah hal rajulun kana yusalli ila baitil maqdis thumma mata qabla an yattajih ila al-bait, hal huwa yuqal ahlul qiblah atau ahlul muslimin atau ahlul islam am la? Hadha su'al. Walakin wa nahnu nara fi al-ayat wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Iman huna bi mana salah. Bi mana salah. Yani Allah Subhanahu wa taala يعني قبل صلاتهما الذي لم يتجهوا إلى البيت أو هو متى قبل أن يتجه إلى البيت هكذا. ثم يعني الصيغة الثانية من صيغ أسباب النزول، يعني سبب النزول يعتبر بالتفسير، بالتفسير. يعني هذه الآية نزلت bisa في كذا. ما الفرق بين كذا وفي كذا؟ أما في كذا يعتبر بمعنى للتفسير، تفسير الآية، وليس بمعنى كذا. مثل في قصة اتجاه القبلة، هذا كذا. ولكن أما يعتبر في كذا في تفسير، يعني في تفسير الآية يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت، يعني بالقول الثابت تفسير ماذا؟ الإيمان. نعم، بالقول الثابت توحيد في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وهذا الآية وهذه الآية نزلت بسبب لتفسيرها. حسب هكذا ما تفسيرها يعني في نزل في عذاب القبر فحملها على تفسير هكذا. ثم نأتي إلى العبرة بعلوم اللفظ لا بخصوص سبب. ممكن في قصة يعني الظهر، في قصة الظهر سبب نزول الآية يعني المجادلة أو المجادلة، حينما عوس بن صامت أظهر زوجته ثم اشتكت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظر إلى قولها، هذا قول يعني قول جميل. نرست بطني، يعني هو ولد ثم وأعطيته شبابي حتى إذا كبر سني ظهر مني. انظر إلى قولها، قوله جميل. فقالت يا رسول الله نرست بطني، يعني هو ولدت له ولدنا وأعطيته شبابي وهي تركت السبب بسببه هي تزوجت بعوس بن صامت، ولكن هو أعطى شبابها حينما هو في بكر. ممكن جاء عوس بن صامت يريد أن يتزوج بها وهو في شباب، وكذلك أعطيته شبابي. انظر قوله جميل، انظر إلى قوله جميل. حتى إذا كبر سني ظهر مني. أو بلغتنا ممكن نقول
lah dia anak lah ditinggalkan masuk muda untuk demia pas lah gaek di hakada hada makna ظهر مني فأنزل الله سبحانه وتعالى قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إلى آخر الآية ثم وكذلك في اللعن في اللعن هذه الآية دلت على عبرة بملف لفظه لا بخصوص سبب وكذلك في حديث النبي صلى الله عليه وسلم ولكن حمل المصنف أو الشارح يعني الشاهد من الآية لماذا من الآية ليس من الحديث لأننا نحن نتعلم علوم القرآن وكذلك في حديثنا العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص سبب في الحديث يعني الماء في ماء البحر ماء البحر ولكن كذلك دخلت هذه العبارة هكذا ثم ما فائدة العبارة بعموم اللفظ لا بخصوص سبب لا بعموم هنا فهؤلاء نقول لهم مثلا أن الظهار خاص بأوس بن صامت وخولة فيقول نعم صحيح سبب لهما ولكن الحكم لأمة فنقول هل انتهى الحكم عند ذلك يقول لا الحكم لغيرهم فيقول لهم كيف يكون الحكم لغيرهم يعني بالقياس هكذا الآن نأتي إلى الضابط الأخير تعددت السبب النازل واحد وكذلك والنازل يعني سبب واحد ونزل ماذا وقد يتعدد النزول والسبب واحد هنا يعني ماذا في هذه الآية بالاختصار سنشرح قليلا إن شاء الله قد تعدد الأسباب والنازل واحد هذا يعتبر في قصة عوس بن صامت ثم الهلال ثم عاصم ولكن السبب كثير الآية واحدة يعني ماذا الآية يعني علمت في نزل واحد هكذا تعدل الأسباب هنا بمعنى يعني عوس بن صامت سبب زهار هلال سبب لعن وكذلك عاصم السبب متعدد الآية كم آية نزلت واحدة فقط ولكن للجميع هكذا ثم يتعدد النازل والسبب واحد المعنى هنا يعني للنساء النساء يسألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله لماذا نحن لم نذكر في الآية هكذا يعني تعدد نازل كثيرة النازل كثير يعني الآية كثيرة وسبب ماذا طلب ذكر يعني النساء يريدنا أن يذكرنا في اسمهن هكذا وكذلك تعدد السبب تعدد النازل السبب واحد هكذا هذه طبيعة النساء وكذلك في الآية الآية ثلاثة يعني أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذكرهن ثلاثة آية في هذا التفريق ولكن سبب يعني ذكر اسمهن هكذا يا رسول الله لماذا لم نذكر لماذا نحن لم نذكر في الآية ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ثم جاء الآية الأخرى
wala tatamannaw ma fadallahu bi ba'dakum ala ba'din lirrijal nasib wa mimma kasab walin nisa nasib. Dzikirat nisa نعم ذكرت. huwa hiya aradat ismaha dzikirat dzikira wa anzala innal muslimina wal muslimat kadza yani ta'addud an-nazil was sabab wahid. Amma fi qissah ماذا في قصة عوس والهلال ماذا نقول تعدد السبب تعدد السبب والنازل واحد بخلاف النساء تعدد كثير تعدد النازل والسبب واحد هكذا. هذه طبيعة النساء إن شاء الله. نختم سبحانكallahumma bihamdika asyhadu an la anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.